بسم الله، السلام عليكم. الله يصبحكم بنوار النبي يا ربي، يا سيدي يا مولاي، الله يستر علينا وعليكم. نرحب بكم بقناتنا، قناة مستشفى العشاب أبو عبد العزيز بن شمر. الله يحييها الوجوه الطيبة الغانمة، طال عمركم طال عمركم، الله يحييكم. اليوم الصبح بكير توكلت على الله وقلت يا رب بعد صلاة الفجر شوية كيف فطرنني وهالعيال، ويا رب لك الحمد، ووديناهم المدرسة. وقلت خلنا نروح على غابات الصنوبر. وانا بهالطريق سبحان الله، هالعشوبة، هالفوايد، هالزهور، هل البلميط المنشاري، هالغابات، هالخيول، هالزين. وحتى ربنا سبحانه وتعالى يسر ووصلت إلى غابات الصنوبر. هالطيور البحر، طيور المحيط الأطلسي. شوفوا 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 شيء يفتح النفس، شيء طاقة إيجابية، طاقة إيجابية، والله طاقة إيجابية، يا رب لك الحمد. هالخيول وصلت على غابات الصنوبر. طال عمركم، هاي غابات الصنوبر. هذا الصنوبر رؤوس الأغصان حق الصنوبر، شجر الصنوبر. به صنوبر صغير صغير، لونه أخضر، صغير جدا. هذا من عجائب الدنيا سبحان الله، لعلاج أشياء كثيرة جدا. شوفوا، بلشت أنا أقطف طبعا الصنوبر الكبير، هذا الكوب، المخاريط الكبيرة لا نحتاجها، لا نحتاج المخاريط الكبيرة من الصنوبر. هذا المخروط الذي تروه بالفيديو لا نحتاجه، نحن لا نريده، نحتاج فقط المخاريط الصغيرة جدا اللي حجمه لا يتعدى السنتي متر واحد فقط لا غير. وبلشت طال عمركم على صوت العصافير وهالطيور، ويا رب لك الحمد اقطع شوية يعني بس عشان الفيديو، لانه انا ما يلزمني، بس علشان الفيديو قطعت لي 10 15 20 حبة كده، علشان الفيديو نشرح فوائده لعباد الله وللناس يستفيدوا منه. ترى هذا سبحان الله علاج قوي جدا للسعال. اللي عنده سعال لو مزمن، لو من 100 سنة، ترى يعالجه فورا وبسرعة. وراح أعلمكم بالفيديو طريقة نعمل الاستفادة من هذه المخاريط الصغيرة، مخاريط الصنوبر الصغيرة. شوفوا، بلشت قطف أنا واجمعها بكيس، حتى جمعت حوالي 20-30 حبة تقريبا، مش أكثر. وخذتم وجمعتم ورحت للبيت. طال عمركم هذه المخاريط الصغيرة ناخذها وتعالج تضخم الغدة الدرقية. اللي عنده تضخم بالغدة الدرقية ترى هذا علاج جبار جدا وآمن ومجرب ومضمون. زائد اللي عنده سعال قوي مهما كان، للصغار للكبار، للي عمرهم من فوق 7 سنين، اللي عمرهم فوق 7 سنين وانت طالع، هذا علاج جبار جدا وآمن ومجرب من سكان الجبال بالمغرب وبكل دول العالم سبحان الله، زائد بالقرى اللي فيها غابات. والحمد لله حنا نسكن المنطقة كلها غابات وكلها أشجار صنوبر وسرو وعرعر وهالخزامة وهالنفل، يا رب لك الحمد، وهالهندبة وهالقريص وهالمريوث، البراسيون الابيض، كل الارض كلها ورد وكلها خير وبركه. شوفوا اشجار الصنوبر. هذا طال عمركم مخاريط الصنوبر الصغيره، مش بس للقحال، السعال والغده الدرقيه المتضخمه، تضخم الغده الدرقيه، لا، هذا كمان يعالج اللي يخفف الربو جدا. اللي عنده ربو، اللي عنده كتمة بصدره، اللي عنده صدره متسدد، اللي بيتتن، اللي بيأرجل، اللي بيشيش، ترى ما في أزين منه سبحان الله. شوفوا مخارج صغيرة طولها سنتي فقط، ما نجيب الكبير، الصغير بعد فتي ونجمعه وناخذه. هذا سبحان الله كمان يعالج، مش يعالج هذا للبشرة، ممكن الخلطة اللي راح نصنعها كمان تفتح البشرة تفتيح عظيم جدا، وتشد البشرة شد لا يمكن تصوره. حتى للشعر ما في أزين منه، للشيب، لتغطية الشيب ما في أزين منه سبحان الله، وملس الشعر ويرطب الشعر ويرجع حاجز الحماية للبشرة وللشعر، زائد للصدر اللي عنده مشاكل. أخذته مع البيت ورحت
أغسلهم. نبدأ بغسلهم، نغسلهم بشكل ممتاز جدا، لأنه الصنوبر عليه مثل السمغ، هذا بيلزق عليه حشرات، بيلزق عليه تراب، ويجب غسله بشكل ممتاز جدا. وغسلتهم زين وحطيتهم بالخلاط حق الكهرباء طال عمركم، وقمت افرمهم، فرمتهم فرم ناعم جدا جدا، اكبر قدر ممكن. شوفوا بدون ميه، نفرمهم بدون مويه، بدون مويه. شوفوا بلشت افرمهم مثل ما بتشوفوا بالفيديو. بعد ما فرمتهم طال عمركم حطيتهم بغلايه، حطيتهم بغلايه، شوفوا، وبلشت اجمعهم من الخلاط حق الكهرباء. جمعتهم طال عمركم، حطيتهم، وروح تجيب طال عمركم بعد ما جمعتهم وتأكدت اني نزلتهم كلهم، روح تجيب الزيت زيتون اصلي، زيت زيتون اصلي عضوي من هالجبال المغربية. سبحان الله سيدي مولاي اللي خلقه، كل قطرة بمليون. شوفوا هالزيت الزيتون سبحان الله من الجبال، محصور باليد على البارد، ونضيف عليهم زيت زيتون بلدي، ونطال عمركم، ثم نشيلهم وناخذهم ونغليهم على النار. ما نخليهم يغلوا قلي يعني، لا، تسخين جيد، تسخين جيد فقط. 5 دقائق، 3 دقائق، 5 دقائق بس ما يكفي. 5 دقائق على نار هادية، نار ضعيفة، نار هادية، شوي شوي على الموقد، ونغليهم لمدة 5 دقائق فقط لا غير. 3 دقائق، 5 دقائق بالكثير، 3 دقائق، 5 دقائق، ها شوي. الحين طال عمركم خلاص كافي، غليناهم، نكتفي. الآن ناخذهم طال عمركم ونقوم ناخذهم ونحطهم بقطرميز زجاج. بعد ما يبردوا نحطهم بقطرميز زجاج، ونتركهم شيء اسبوعين زمان بالثلاجة، او بدون ثلاجة، ما يحتاج ثلاجة، خارج الثلاجة، تحطوه مكان بارد ومعتم، مكان بارد ومعتم بالبيت. وبعد اسبوعين 3 نصفيهم ونعطي للعيال اللي عمرهم بالصف الاول ابتدائي، ثاني ابتدائي، للكبار، ليك لما العيال، للبنيات، للشباب، نعطيهم ملعقة كبيرة كل يوم 3 مرات. سبحان سيدي مولاي ربي، للسعال، لتفتيح البشرة، لشد البشرة، للشعر، هالزيت نصفيه لتضخم الغدة الدرقية، للي عنده ربو، للي عنده كتمة بالصدر. يا ربي لك الحمد، يا ربي نعمك علينا ما أكثرها، ما نقدر نعدها، ما نقدر نحصيه. شوفوا هالزيت سبحان ربي اللي خلقه، أخضر، زيت أخضر، ترى دواء لكل عليل، لا اللي بتتنو، لا اللي بشيشو، لا اللي عنده سعال، لا اللي عنده وجع متسدد، عنده كتمة بصدره، للي عنده قحة، للي عنده زكام، للي عنده نزلة برد، عنده نزلة برد زكام، اشرب ملعقة واحدة وادعي. اعطي للعيال ملعقة، للكبار ولا للصغار ملعقة واحدة كبيرة 3 مرات باليوم. إذا كانوا صغار أعطيهم شوي قد حبتين حمص، نص ملعقة صغيرة. إذا صغار نص ملعقة صغيرة، ومن الصف الأول ملعقة كبيرة.